بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم راح نشوف درسين خفيفين، زوج دروس خفاف أو زوج مواضيع خفاف في الفيديو نتاعنا اللي هما لا ديفينيسيون و لينيميغاسيون، التعريف والتعداد. هذا الدرسين أو هذا الموضوعين وعدة مواضيع أخرى، لكن نحن اليوم راح نشوفوا هذا زوج يندرجوا في تحت ما يسمى بلي بروسيدي اكسبليكاتيف. لي بروسيدي اكسبليكاتيف، المعالجة التفسيرية أو تعبير المجاز أو سميه ما شئت في هذا هنا. هذون وين نلقاهم؟ هذون وين اللي يستفيدوا منهم هذه المواضيع هذه؟ تلاميذ أو طلبة السنة الأولى ثانوي، السنة الثانية ثانوي، والثالثة ثانوي يستفيدوا من هذا، وترشح هذا لي بروسيدي اكسبليكاتيف حتى يترشحوا في الأسئلة تاع البكالوريا. وشنهم لي بروسيدي اكسبليكاتيف؟ قالك sont des outils pour apporter des explications supplémentaires، يعطونا توضيحات إضافية afin d'enrichir les textes، يعني باش يجعل النص نتاعك غني، faciliter leur compréhension، يسهل لك الفهم نتاع النص، et de rendre plus claire l'information، ويجعل المعلومة أكثر وضوح. نروحوا نشوفوا أول واحدة من هذا لي بروسيدي اكسبليكاتيف. راح نشوفوا لي زوج كما قلت. الأولى منهم لا ديفينيسيون، التعريف. La définition est un procédé explicatif qui donne le sens d'un mot et qui s'introduit par un verbe d'état. Être. هذا la définition هي procédé explicatif qui donne le sens d'un mot، يعطينا شرح نتاع كلمة، ويبدأ أو نعرفوه أو دائما فيه يبدأ بالverbe être، اي ولا سي ولا فعل سينيفي مثلا، ولا نعطو أمثلة لأننا دائما بالمثال يتضح المقال. Exemple: l'Algérie est un pays qui se trouve au nord de l'Afrique. هنا وش رانا عرفنا هذا الاسم أو هذه الكلمة l'Algérie. L'Algérie est un pays qui se trouve au nord de l'Afrique. الجزائر دولة تقع في شمال إفريقيا. هنا عرفنا l'Algérie، هذا التعريف، هذا نسميه définition. هنا l'agriculture est une science qui étudie la culture de la terre. وشن هي l'agriculture؟ هي علم يدرس زراعة وفلاحة الأرض. نزيد نعطو مثال واحد آخر ثالث في la définition. Les mimiques du chimpanzé sont des expressions que les autres chimpanzés comprennent très bien. هنايا ها هو le verbe être اللي قلنا دائما نلقوه. والتعريف راح نعرفوا شنهم لي ميميك دي شامبانزي، الإيماءات ولا الإيحاءات ولا الحركات اللي يديرها الشامبانزي. وشني هما تعابير اللي القردة الأخرين يقدروا يعرفوها ويقدروا يفهموها. نروحوا للبروسيدي اكسبليكاتيف الثاني اللي راه عندنا الليلة في هذا الفيديو الخفيف اللي مش راح يتجاوز دقائق قليلة. لينيميغاسيون اللي هو التعداد ولا السرد ولا القائمة، يعني يعطي لك مجموعة من يسردها لك، مجموعة نتاع عناصر نتاع قائمة يسردها لك، ونشوفوها ونعرفوها ونعطوا عليها مثال. هنا وشنو هي لينيميغاسيون؟ قالك détailler successivement les différentes parties d'un tout que l'on veut décrire، حاجة حابين نوصفوها ولا حابين نفهموا فيها. هنا نعطوا فيها قائمة وأجزاء نتاع قائمة. وهنا كاينة ملاحظة دائما هذا لينيميغاسيون نعرفوها بزوج حوايج: لي فيرغول الفواصل، الفواصل، ولا لي تيغي المطات. هنا فقط ما كناش نعاودوا نشوفوا لينيميغاسيون سي détailler successivement les différentes parties d'un tout que l'on veut décrire، ونعرفوها قلنا بلي فيرغول لي تيغي. مثال: exemple:
Dans mon jardin, il y a. Dans mon jardin, il y a des fraises, il y a des fraises, des cerises et des pêches. هنا رانا درنا هنا فيرغول. Dans mon jardin, il y a. هنا راني رايح ندير قائمة واش كاين في الحديقة نتاعي. Les fraises, les cerises et les pêches. نروح نشوفوا مثال واحد آخر. Pour réaliser ce gâteau, il me manque quelques ingrédients. هنا باش ندير هذا الحلوى ولا هذا الطاخت ولا هذا الكاطو هذا هو اللي راح نخدمه. هنا ينقصني بعض المكونات. وش انا بهذه المكونات؟ هنا اللي درت قائمه ودرت لي تيغي. ها هم لي تيغي المطاط. لا لوفور، لا فارين، لو بور. فيديو خفيف موش لاحق 6 دقائق ولا حوالي 6 دقائق. نقول لكم في اخر الفيديو ما تنسوش الاشتراك، الاعجاب، تفعيل جرس الاشعارات، ونسعد دائما بالتعليقات نتاعكم والآراء نتاعكم حول الموضوع، وربما بعض التصويبات وبعض التعليقات وبعض. نقول لكم au revoir وفي أمان الله.